نشوفوا شاميش. Message أو قل إن شئت رسالة. Message وان كان رساله. تري تري، قلت لكم راه في فيديل كاسترو. ما عرفتش بغى يقول لنا شي message. رسالة للعقلاء في زعما الناس اللي بعقلهم، بحال هو راه بعقلو زعما. الجزائر. داز الجزائر حتى هو، لقى القضية لاعبه مع الجزائر. لإخواننا، أحبابنا، جيراننا، رسالة والله ما على القادوس. مالو على القادوس مالو؟ اوف يا ربي تخرج الضحك الاخير يا ربي يا اخو، انا تنضحك، يا ربي تخرج الضحك الاخير، يا ربي يا ربي تخرج الضحك الاخير على القادوس. الله يخرج الضحك على خير وصافي. الاخوة مالو على القادوس؟ والله من القلب، رسالة بكل مودة، بكل صدق، بكل حب، بكل احترام. اتركوا المغاربة يدافعون عن وطنهم. والفيلتر، ديما الفيلتر بك، عرفتي علاش؟ حيت لا ما دارش الفيلتر حتى حد ما يتفرج فيه، كيبان بحال هذوك، بحال قريش لابسين تري، كيبان بحالهم، خاصو يدير الفيلتر. نرى وأرى ويرى الجميع. اشنو ما بان لينا والو، ما علاش لا ما كاين والو. اش رايتي انت؟ اش بان لك السي على القد؟ كمية السب والشتم بعض المرات من كلا الطرفين. كاين ما عندوش مسكين، تا هو موضوع هرب ليه الموضوع، هرب ليه ال concept، تا هو هرب ليه كل شيء، خرجنا على كل شيء، خرجنا على كل شيء، هرب ليه تا هو ال concept. لكن إذا حللنا المسألة التحليل البطيء، أيه. فالمغاربة يدافعون عن بلادهم، يدافعون. علاش انت مغربي فيديل كاسترو؟ ياك انت من هذوك، منين هذاك فيديل كاسترو؟ ما من المكسيك ولا ما منين، غواتيمالا ولا ما منين، علاش انت مغربي؟ عن صحراء. كل شيء تسطر وكل شيء هبل. يا ربي تخرج هاد الضحك على خير، انا راه غادي تحرق عليه القلب. واش هذا ولا sniper ولا ما فهمت انا الموضوع ديالو شنو؟ واش ولا sniper؟ شاميش فين هي ديال sniper؟ فين هي؟ واش ما فهمتش هاد اللباس اللي تلبس؟ ياك ما كتخرج دكاجي في الليل. هم يدافعون عن رمالهم، يعني لا يتدخلون في شي ولا تيدوي على الصحراء. راه قلت لكم الاخوان هذا الموضوع ديال الصحراء راه خدامه، نولي ندوي عليها انايا، ما نكذبش عليك. شي ولا تيدوي عليها اخويا الصحراء، الزروه اللي تيدوي على الصحراء، هذا تيدوي على الصحراء. اذا كاين شي قالب شي حاجة تما، ياك ما الكريمة، ياك ما تيعطيهم كريمات ولا شي لعبه. انا ما فراسيش عامري حكاس كنحل فمي هنايا. الامور ديال الجزائر. شوف كاسترو المواضيع ديالو كيدوي على الجزائر، كان داعيه ولا يدوي على الجزائر. أليس كذلك؟ نعم. ويلي ويلي السي جميل، شوية كلامك هو الكبير، مشكلة هذه. فلماذا كل هذا الحقد ولماذا كل قول لنا شاميش، لماذا انت ياك وليتي كدير هادشي؟ ما عرفتش كدوي في الدين هادشي اللي بغيت نفهمو. سؤال صح. كل هذا السب والشتم وهذه الاشياء التي لا تاتي بخير؟ اما بغيتيش تصبغ هذيك اللحية راه شابت، ما بغيتيش تصبغها راه نسيتيها واقيلا. نصيفط ديك الصباغه ديال العيالات راه كاينه هنا ب2 اورو. خير. انما المؤمنون اخوه، اقولها بكل صدق. انا غنبدل المواضيع، نولي ندوي بحال هادو، بحال فيديل كاسترو، بحال الزروال. كيضربوا لي القناه، كيشدوني من فمي. كل المغاربة يدافعون عن وطنهم ولا نريد لأحد نوض صايب شي حاجه، نوض صايبنا شي البيض مطيشه ولا شي حاجه، نوض خلينا في الصحراء، نبقاو في الصحراء. نوض خلي هذاك الشيء راه كاين الموالي. نوض نوض صايب لينا سميتو، نوض صايب لنا بداز ولا شي حاجه. نوض بركة من الطاوليب، نوض قاعد، نوض دير لنا شي مسمنات في الشحمه. نوض نوض قاعد. انا ندير على بابا الطربوشات كاسترو هذا، شوفوا معنا مع الصحراء. أحد أن يمسكم بسوء أو بكلمة سوء أو بشر، والله العظيم. شامي، شحال دايرة البصله؟ البحار ويلي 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 على اللباس اللي ولا يلبس. تا شو ولا كيسوق الباطو ولا شامي؟ ما فهمت والو انا، والله ما بقيت فهمت معاهم شي حاجه. انا وليت كنضحك عليه. والقبطان شاميش هذا ولا هذا مال ولا تيلبس بحال هكا؟ شاميش، فين هو الباطو؟ البحار شاميش، شاميش، فين بلاصي الباطو؟ ياك ما في الدخلة ديال المرقاله؟ القرصان، القرصان شاميش. العسكر اللي كاينين في الحدود. عاوتاني الجزائر؟ لا والله تنبدا ندوي عليها بالله. شاميش بوباي. السبانخ، خاصو ياكل السبانخ شاميش باش يحيدوا ليه الزلزال. كلشي تبدل، الحياة تبدلات الاخوانيه، كلشي تبدل سبحان الله. كنا داخلين على موضوع ولينا تنضحكوا، كنا داخلين على هضره ولينا كنضحكوا، ما فهمت والو انا. يتكلمون عن الوطنية وعن حب انت فين هو الباطو شاميش؟ الباطو فين حطيتيه؟ الوطن. انا ما فاهمش دابا واش الوطن وحب الوطن وهو لا لا، انا غنبدا ندوي هذا الشيء، والله راه ندوي في هذه المواضيع، والله انا غنبدا ندوي في هاد، كلشي كيدوي على حب الوطن الا انا، ياك ما انايا انفصالي يا خويا ما فراسيش. لا خويا غنبدا ندوي على هذه المواضيع، هادو ولا هادو هما مواضيع الساعه، تابعنا الشلاهبيه وهذا الشيء. نهز واحد ال drapeau ونبوسو ونقول انا وطني، انا احب بلادي. واش الوطنية هي غادي نتفرج في شي ماتش ديال الكره وشاد ال drapeau ديال المغرب وكنقول لهم انا وطني؟ هذا ابو حمزه، واش ابو حمزة الاخوان؟ واش هذا ابو حمزة؟ انا والله ما بقيت تنعرفه، بدلت لي ال concept كامل. واش الوطنية هي هذه عندهم؟ واش الوطنية شي مغني ولا شي مغنيه كيشطح ويلوز ويدردك ويسالي الغنى ديالو يهز ال drapeau؟ اللي ضحكني ما بقيتش قدرت نشوف، كان بغيت concentra مع اش كيقول ولا كيضحكني. ديال المغرب يقول لهم كنحب الوطن. انا بالنسبة لي راه واقيلا ما فاهمش ولا بغيت نفهم، حيت الوطنية اللي فاهم انا هم طربوش طربوش ديال الدراري الصغار هذا، والله لو كيجيني الضحك. شتو اللي قولوا المغاربه. السلام عليكم.